الناس، الحمد لله، الحمد لله على كل حال. كنحمد الله، عرفتي علاش؟ لان حب الناس ما كيتقدرش بثمن، والناس تيبغوني يعني بغير يعني بدون مقابل، يعني كيبغوني الشخصي والفن ديالي. كنشكر الناس اللي جات المطار، كنشكر جميع الصحافة الجزائرية اللي جات، كنشكر الامن الجزائري. الحمد لله حسيت براسي في بلادي، ما حسيت براسي غريب. كنشكر الناس بزاف بزاف اللي تعذبوا مساكن، كاين اللي جاي في 8 الصباح، اللي جاي في 6 الصباح. الناس جابوا les cadeaux، شكرا لكم بزاف، كنشكركم من القلب. انا فرحان بكم وفرحان بكم بزاف، وتنفتخر انني عندي جمهور بحالكم. ان شاء الله. والان لحقنا le confessionnal تاع الحصه. هاد le confessionnal تاع الحصة راح تشوف مع الكاميرا تاعك وراح تحكي معاهم لاول مره، يعني بكل حب، صدق وكل شيء، راح تقول لهم يعني كلام بالك ما قلتوش من قبل، و surtout اللي عنده حلم باش يحقق الحلم تاعو. انت اليوم راك الحمد لله راك حققت الحلم تاعك، واش تقدر تقول لهم كامل؟ bien sûr ولا شفت حصة فادي دوران، normalement شفتها ولا ما شفتهاش؟ شفتها. حصة ديال بالك تقولي ما شفتهاش. كاين واحد، parce que كاين واحد le geste تاع الحصة هو دير دوره، donc تسمعك انت راح تقول لهم من الاخير، راح تقول لهم ديروا دوره مع ايهاب امير. واخا. الان راح تشوف في la caméra تاعك. نشوف la caméra. وتقول لهم واش راك حاب تقول لهم للجيش السوهابي، الجيش امير ايهاب، كاع الجيوش، كاع الجيوش. كيخافوا منهم. قول لهم كامل. كيخافوا منهم. كنوجه تحية لبلادي والجمهور ديالي في البلد الشقيق الجزائر. كنوجه تحية للجيوش ديالي. كنبغيكم بزاف، شكرا للدعم ديالكم، شكرا على كل شيء، شكرا للناس اللي جات هنا في المطار في الجزائر، شكرا للناس اللي جابوا les cadeaux، شكرا للامن، الصحافة الجزائريه. كنفتخر انني موجود هنا في الجزائر كوني كمغربي. ان شاء الله نكونوا وحدنا المغرب والجزائر على حبنا. كنقول للناس اللي عندها موهبة تصدق الحلم ديالها. كوني انا ماشي يلاه مبتدئ بحالي بحالكم، ولكن كنصحكم انكم تصدقوا الحلم ديالكم وتصدقوا الموهبة ديالكم، لان اي واحد عنده موهبة لازم يامن بها باش يوصل. كنبغيكم بزاف، بقاو داعميني ومحتاج لكم، وكنبغيكم بزاف ومفتخر بكم، وشكرا لكم. الله يا حبيبي الله، وجهت تاع الحصه. نديروا دوره مع ايهاب امير ومع شمس الغزال. حبيبي، بارك الله فيكم، en tout cas merci beaucoup. سؤال لكل مشاهدين قناة الخبر الكي بي سي وحصه دير دوره، وحاب يعرف مشاريع ايهاب امير بعد برنامج ستار اكاديمي. مشاريع، كما قلت لك انا كنوجد الاغنية ديالي. اغنية يعني راح تكون مغربيه، مغاربيه من الخليج؟ مغاربيه وفيها نسبه خليجيه، يعني هذا ال style ولا دابا. واغنيه اللي عارفين كل شيء درت لها بالصدفة la promotion، يعني ما قصدتش ندير لها، عرفوها الناس اللي ال titre ديالها célibataire، حبوها الناس. هو ايهاب امير صح ولا؟ انا ما كتبتهاش على راسي، فهمتي؟ انا بحال كيجيني الهام، كنكتب شي حاجة كنلحنها. تفاجات ان الناس عجبتهم. ان شاء الله غنديرها. كتب دابا، كملت لها الكتابة والالحان، دابا كان ان شاء الله كنتواصل مع موزعين اللي كبار، غنتعامل معاهم باش يكون داكشي مزيان وفي مستوى ديال الجمهور اكيد. ان شاء الله، الحمد لله. والان لحقنا الى واحد الفقره، parce que البارح فكتبنا في شبكات التواصل الاجتماعي، فقلنا لهم لاول مرة في تاريخ حصة دير دوره في الموسم الاول والثاني وين راح تقدروا تكتبوا كل الاهداءات والتحيات لايهاب امير، وانا خيرت لك يعني بعض الرسائل، قلت لهم والله العظيم ما شاء الله، عباك ضحكت ضحكت مت بالضحك. دوك نقرا لك بعض الرسائل. كاين واحد الرسالة الاولى تقول لك. نجاوب انا ياك؟ انت اللي جاوب. آه، صح. شوية تاع في السوشيال ميديا زعما ياك؟ صح. زعما. فكرتيني في Alors كاين وحده واسمها تقول لك فاطمة الزهراء من دار البيضاء من المغرب. مرحبا. تقول لك: احبك بكل ما تحمله هذه الكلمة من معنى، احبك بكل احساس يتلهف لرؤيتك، احبك بكل شوق واشتياق لسماع صوتك، أحبك بكل ما فيها من نغمات موسيقية، أحبك بكل ما تخبئها هذه الكلمة من عناء، فهل يا ترى ستعلم بوجودي يوما؟ ستراني؟ ستستمتع صوتي؟ الله. ومن الأخير كتقدم باش تخطبك قدام الملايين الملايين ديال الناس: ايهاب امير، est-ce que تقبل تتزوج بيا؟ انا بنت الناس وكنعرف، ما تخافش عليهم، غير توكل على الله وضرب الحديد ما حد سخون. هذه راهي تقول لك في déclaration. هذه ديال هذا ال message ما كاش كيفاش ما قريتوش. كي شفتو قلت impossible ما نقولهولوش. هذه من فاطمة الزهراء من دار البيضاء. تحية للناس ديال كازا وتحية لفاطمة الزهراء. شكرا شكرا بزاف على الكلام الزوين اللي قلتي لي. واش نقول، الله يحفظك. كاين في message واحد اخر الان من donc رجاء بوفضيل فمن فاس من المغرب، تقول لك: نشوفك نفرح والفرحه تبان في عيوني، من قلبي نقول نبغيك، انت عمري، نحلم بيك ونسهر نفكر فيك ليالي، نبغيك نبغيك وندعي ربي يخليك، قلبي وروحي نهديك، والله بعيوني نفديك، كلامي عليك محال نعيش بلا بيك، ايهاب كان بغيك قد السما والكون، تزوج بيا عافاك الله، ما يخصك معايا خير، اللي تشتريها نحضرها ليك، غير وافق. معك رجب بوفضل من فاس. تحيه. شوفي باش نقول لك، دوك نقول لك يتزوج بيا ما شكيتش، ولكن راح يجاوبك. تحية للناس ديال فاس اللي تيبغوني. ما عندي ديك اللدغه ديال الحرف راء، فهمتي؟ كان معاهم الناس ديال فاس كاملين عندهم هاد اللدغه ديالهم. تحية لهم بزاف. سميت الاخت؟ لازم نعاود نقرا التليفون دقيقه. Alors من من فاس، عرفت من فاس. ايه، فمن فاس، دوك نعاودو نشوفوه من فاس. هنا. معليش، حنا رانا عند مباشر، يعني من فاس المغرب، رجا بوفضيل. تحية لرجا بوفضيل، شكرا بزاف بزاف على اي كلمة واي حرف زوين طلع منك. شكرا بزاف، وانتي بنت بلادي اكيد، نموت عليك. الحمد لله. والان راح باش نقراو في message اخر من الجزائر: اخي العزيز، نتمنى منك فتوصل رسالتي لايهاب pardon، وقول له واسمها فايزه، هذه فايزه من الجزائر، تموت عليك وعلى سهيله. ايهاب، يا اطيب خلق الله، يا أرق وأجمل وأحن إنسان عرفناه وشفنا أخلاقه التي ليس لها مثيل، وجدناك في السراء سند وفي الضراء أعطيتنا الوعد. سألوني عن سر حبنا لك نحن أهل الجزائر، فجاوبنا الأمير يتحلى بصفة انعدمت في وقتنا هذا وهي الرجولة. ما شاء الله، فربي يحفظك. هذه ما عطاتش الاسم تاعها، ولكن تقول لك فايزه من الجزائر. شكرا بزاف فايزه على الكلام الزوين، الله يخطيك، وهذا شرف لي انك تقولي في هذه الهضره، شرف لي، شكرا شكرا. ان شاء الله. والان راح تقول كلمة ايضا للجيش السهابي، الجيش كاع في الجيوش تاعك، تقدر تقول لهم هكا كلمة فجاوبهم، parce que عبالك لحقونا رسائل ملايين الملايين، يعني تسمحوا لنا ما نقدروش نقراوهم كامل، c'est pas évident. راح تقول لهم كلمة للجيش. تحية للجيش الايهابي. الايهابي اول شيء. تحية للجيش السهابي اللي فيه مغاربة وفيه جزائريين وفيه عراقيين ومصريين وبزاف بزاف بزاف ديال الاوطان فيه جيش السهابي. كنشكركم بزاف. تحية ل team ايهاب امير، حتى هو مسكين، حتى هو تيعاونني. هاد ثلاثة الجيوش هادو كيبغوني وتيدعموني ديال بصح. وثلاث الجيوش اللي تنبغيهم بزاف، وشكرا شكرا لكم بزاف بزاف، شكرا لاهل الجزائر على الاستقبال، وان شاء الله ان شاء الله تكونوا مفتخرين بيا وندير شي حوايج اللي ما تندموش حتى شجعتوني. شكرا لكم بزاف بزاف من القلب من القلب، انا فرحان بكم ومفتخر بكم. ان شاء الله. والان راح دوك باش نخليوهم مع فاصل اعلاني ونعاودوا نرجعوا مع نجم حلقه دير.